اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه وازكى السلام. ادي الفيديو التاني اللي وعدتكم بيه يا حبايبي، او الاولاني انا مش عارفه هنزل انهي فيهم الاول. التاني الاولاني كان بتاع حله الرز، وادي التاني بتاع القلايه الهوائيه اهيت معانا. حاجه كده ملهاش مثيل. معانا القلاية الهوائية بتاعتنا. حقيقي حقيقي انا ندمانة ان انا ما جربتهاش من زمان جدا. كنت اسمع القلاية الهوائية اقول يعني ايه قلاية هوائية دي؟ معقولة هتطلع الاكل حلو؟ معقولة هتعمل؟ يا خبر على الجمال. البطاطس طالعة منها روعة، البانيه طالع روعة، ولا شارب زيت ولا اي حاجة. تقدري تعملي فيها اي حاجة عايزة تقليها، اي حاجة عايزة تعمليها مقرمشه. وبصوا ملهاش حل بجد بجد. انا ندمانه ان انا ما جربتهاش من زمان جدا. تمام. ادي القلايه بتاعتنا اهيت، ومعاها الكتالوج بتاعها بيوصف لنا وبيشرح لنا نستخدم فيه ايه بالظبط ونعمل ايه، وكل حاجه ليها درجه حراره معينه بنختارها. البطاطس بتتقلي من ربع ساعة لتلت ساعة المجمدة على درجة حرارة 200. اللحوم، الفراخ، السمك، الجمبري، كل حاجة بالتفصيل في الكتالوج مكتوبة. بتشتغل بمنتهى السهولة والأمان، ما فيهاش أي افتكاسات ولا أي حاجة صعبة جدا. هي عبارة عن درج كده أهو، نفتحه أهي. تمام، ده الدرج بتاعها، دي اللي بتحطي فيها الاكل اللي انتي عايزاه من هنا. تمام. وده الوعاء اللي من تحتيها، علشان هي ما يعني هي ما ينفعش يتسوى فيها اي حاجه جوسي، لازم كل حاجه تكون نواشف، لان ما ينفعش يكون فيها صوص. تمام. اهوت بيتركب هنا بمنتهى السهوله اهو. بس اهم حاجه تسمعي تكه الامان بتاعتها، يعني وانتي بتحطيها كده كده اهو ما ركبتش، ليها تكه امان. تمام. تسمعيها اهي، التكه دي بتاعت الامان بتاعتها، تسمعيها يبقى هي كده اشتغلت. هي اولا مش هتشتغل معاكي لو تكه الامان دي ما اشتغلتش. ممكن يتهيالك بقى ان هي بايظه، ان هي فيها حاجه، لا. هتفكي الايد تاني بتاع الدرج تاني، وتتاكدي ان حطاه صح بطريقه مظبوطه كده، تتاكدي من تكه الامان بتاعتها. تمام. هي زي ما انتوا شايفين كده، انا اخترت اللون الاسود دوت، بصراحه ملوش حل. دي اكس لارج اهي، 3800 واط. تمام اهي. عايزه اوريكي من جميع الاتجاهات. دي اللي بيخرج منها البخار. خلي بالك المنطقه دي خطر جدا لو جيتي على ايدك، لانها بيخرج منها البخار، هتحرقي تتلسعي. ما ينفعش ان انت توقفيها فجاه مره واحده، وما ينفعش ان انت تشيلي الحاجه مره واحده منها علشان ما تتلسعيش. تمام اهي. تقدري بقى تعملي فيها زي ما قلنا بطاطس مجمدة، تقدري تعملي فيها كيك، تقدري تسوي فيها سمك، خضار، تقدري تعملي فيها كل انواع البانيهات، السبرينج برو، كل ما تتخيليه تقدري تعمليه فيها بمنتهى السهولة. الكتالوج بتاعها فيه كل اللغات طبعا. اول ما عشان ما تغلطيش غلطتي، اول ما فتحت الكتالوج فكرت ده لغة عربية، هضحكوا عليا بقى. حاولت اقرا، لقيتني مش عارفه اقرا ولا كلمه. في الاخر لقيت كاتب لي فوق ان دي باللغه الفارسيه. رحت محوله، حاولت ان انا اقرا بعد كده، مش لاقيه. في الاخر لقيت عبري. فين لما لقيت اللغه العربيه اهيت معانا اللغه العربيه.
مكتوب فيها طريقة التشغيل، مكتوب فيها كيفية الاستخدام، مكتوب فيها الخطورة، مكتوب فيها كل التفاصيل، حتى أنواع الأكل بدرجة الحرارة اللي هتختاريها بالتايمر، الوقت اللي هي هتحدده مكتوب عندك هنا اهو. مش عارفة ظاهر ولا لأ. اهي بطاطا مقلية مجمدة، هتعمليها على درجة حرارة مئوية 200 ربع ساعة. اللحمة 180 25 دقيقة. الحلويات، الدجاج، اللحوم الحمراء، السمك، كل حاجة مكتوبة بوقتها بميعادها. المواصفات بتاعت الجهاز مكتوبة عندك كلها اهيت. يا رب بس تكون الصورة واضحة ليكم اهي. تمام، كل حاجة مكتوبة عندك بأدق التفاصيل، حتى أنواع الخضار، المقلي، الحاجات المجمدة، كل حاجة مكتوبة بتفاصيلها كلها. سهلة جدا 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 في الاستخدام، شكلها تحفة شيك جدا. كل العرايس لازم يجيبوها بصراحة، يعني العروسة هتندم لو ما جابتهاش. كل الناس اللي عاملة دايت لازم تجيبها لانها صحية جدا. الناس اللي بتحب الاكل الصحي مش هيقدروا يستغنوا عنها، لان طبعا هتغنينا عن الزيت، وبما ان كمان الزيت غالي جدا فدي هتوفر لنا في صحتنا وفي فلوسنا، يعني هتوفر لك في الاتجاهين. هي غالية شويتين هي غالية حبة، بس سعرها فيها حقيقي. انتوا عارفين انا مش بحب اقول لكم على اي منتج وخلاص، لا، حقيقي سعرها فيها. تعالي على نفسك شوية. كل ام تجيبها لبنتها في جهازها وتجيبها لبيتها، هتوفر معاكي وهتديكي صحة وهتديكي اكل طعمه تحفة ومش هتندمي. وطبعا انتوا عارفين ان انا كنت عاملة ريفيو قبل دوت على طول عن حلة الرز، برضو ملهاش حل. اتمنى ان انتوا تجربوها وتعملوها، تجيبوها اهيت. اوريها لكم برضو في دوت عشان اللي ما شافش الفيديو ده يشوف الفيديو ده اهي. دي حلة الرز برضو جميلة جدا. اتمنى ان انتوا تجربوها وتجربوها، وحقيقي انا مبسوطة جدا جدا بالجهازين دولت، وبتمنى كل الناس تجيبهم. كنتم مع سوزان بنت عز.